من حق رسول الله صلى الله عليه وسلم علينا أن نكثر الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. وهذا كلام كبير وكلام يردده الخطباء ويردده العلماء بضرورة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. أنا أقول لكم الذين يصلون على رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما يربحون الدنيا ويربحون الآخرة. كيف تريد شفاعة وكيف تريد رحمة وكيف تريد محبة وأنت أبسط لوازم هذه المحبة لا تفعلها؟ يعني أنت لا تحرك لسانك، لا تحرك لسانك، أنت لا تحرك قلبك بالمحبة، لأن الصلاة عليه هي دليل محبته، وكلما زادت المحبة زاد حجم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا صلينا عليه صلى الله علينا، يعني رحمنا، يعني أكرمنا، يعني جبر خواطرنا، ويعني أننا سنكون بقرب رسول الله صلى الله عليه وسلم.